ام علاوي بعد معدله. ام علاوي، سلام لاختي ام علي المعدله المحبوبه، مو عبال كان اختي هاي ام علي ريري، لا، اختي ذيك من ابوي، هي ذيك المعدله، ذيك ام قلب النظيف، النادرة النادرة الحنينه، المحنة مالتها هيك تنقط نقط محنته، فدوى لقلبها. كان ذني هم احنا، بس ذيك مو يم الحج محنتها. شنو اللواقه اليوم ذابتها على خواتي من ابوي اللواقه. ايه، يلا احنا قولي هنا. خابرتها، لقيتها عازمة ام عيسى وبناتها. قلت لها: ها شكو؟ قالت لي ملك، قالت لي: تدرين شنو سبب العزيمة؟ شنو سبب العزيمة؟ قالت سبب العزيمة تراهنت ام علي ويا بنت ام عيسى. قالت لها: هذا الممثل عنده بنت كبير. قالت لها: استوى جاب. قالت لها: اذا عنده بنت كبير، انت يا بنت ام عيسى تعزمينا على عشاء، واذا صغير طاحت عزمته. product هو هذا نفسه غير، بس شوفي موبايل. لا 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 لا، لا تسبح بصابونة.